السلام عليكم البنات، خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. الحمد لله، الحمد لله، حمدا كثيرا مباركا، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. واخيرا البنات جبت يعني الغسالة اللي كانت يعني في قلبي. واش نقول لكم يا البنات، والله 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 3 مرات يعني كنت بحاجتها وامس الحاجه، لانه صحتي ماهيش تسمح، والله ما راهي تسمح يا البنات. راح نفتحها معكم ونشوفوها مع بعض، وان شاء الله برك تجيني في هذا المكان اللي راني مخصصته ليها. يعني راني دايرة هذا المكان ليها، ما على باليش اذا تجي ولا ما تجيش، الله اعلم. راح نفتحها هكذا ونشوفوا. بسم الله، ان شاء الله يا البنات برك تجيني. يعني نشوف العلبه، كرتونة كبيره، اكيد الكرتونه هي normalement نرفدها للفوق وتنفتح. دوك نشوفوا البنات، نرفدها للفوق هكذا، نرفدها البنات ونرجع لكم. شوفوا نطلع الكرتونه، نطلعها ونرجع عليكم البنات. يعني نحيت هذو الكراطن تاعها، يعني مغلفينها مليح صراحة، برك راني خايفة منها يا البنات اذا ما تجينيش تحت ال potager، هذا ما راني خايفة صراحة. شوفوا البنات، على بالكم الحاجة الاولى اللي درتها، درت متره وميترت يعني الغسالة وميترت هنايا، يعني شفت يعني المسافة هذه بين ال potager وبين الارض، والحمد لله يعني على حسب ما راني نشوف تجي والحمد لله. وصدقوني اللون اللي حبيته جا الحمد لله يا البنات. بغيت اللون يعني ال gris وجات ال gris. ان شاء الله ربي يفرح كل وحده. واكيد البنات كي نستعملها وكي نجربها راني نقول لكم رايي فيها. وانا مازال صراحة مازال ما درتش installation تاعها، دوك الزوج تاعي يجيب ال plombier هو اللي يدير لها installation، واكيد راح نشارك معكم ان شاء الله كامل كيفاش ركبتها. وهذه هي البنات، اكيد راح نكمل معكم الفيديو للاخير بعد ما نركبها ونجربها كغسله اولى. وصراحة راني مازلت ما شريت لهاش les produits تاعها، ان شاء الله غدوه باذن الله نخرج نشري لها les produits، وراني نقول لكم نصيحتي فيها باذن الله. البنات بعد ما يعني ركبت lave-vaisselle الحمد لله، قولوا لي مبروك. واخيرا واخيرا خيتي طلقت ال gaz de ville الحمد لله. جاو ركبوا لي ال compteur تاع ال gaz de ville، العاقبة لكل وحده ان شاء الله. وصدقوني يا خياتي والله العظيم غير الصابر ينال، صدقوني خياتي الصابر ينال. شوفوا حنشعل معاكم، شوفوا حنشعل معاكم البنات، فقط نضغط على دقيقة. شوفوا البنات راني شعلته للفال الحمد لله. الف الف مبروك عليا، وان شاء الله ربي يبارك لي في داري وفي رزقي ان شاء الله يا ربي. ما نقدرش نحكي لكم البنات شحال عانيت، والله غير عانيت بالقرعة تاع الغاز. كما تعرفوا انا دائما نقول لكم بلي عندي 3 عمليات دايرتهم، والعملية الرابعة راهي صراحة نستنى فيها خياتي على العصبة اللي مقطعه في كتفي. يعني هذا وين خرج، هذا وين خرج يعني ال plombier من عندي. راح نتهنى البنات من الزرزيقه تاع ال potager كيما راكم تشوفوا هنايا. انا ال plombier اللي دارها لي، نعطيكم نصيحة خياتي، ال plombier اللي دارها لي دار لي خطا انه ركب لي ماشي plombier هذا اللي خدم لنا اليوم، لا لا، plombier اخر اللي ركب لي لافابو هنا، ما ركبليش دوزان، وكل حاجة جات مع هذا لافابو يا البنات. شريته بسومه غالية ب2.5 ملايين. بصح الحمد لله ما راحش نولي نغسل فيه الماعن، كيما نقول لك غير نشلل فيهم ماعين ولا خضرة ولا حاجة الحمد لله. واخيرا راهني ركبت lave-vaisselle تاعي خياتي، العاقبة كل وحده. راني راه خدم لي حاجة مليحة هذا ال plombier، خرج لي منها راكم تشوفوا كل حاجة. راني حندير تنظيف عميق. شوفوا كيما ثقب لي اللوح، هذا اللوح تاع ال hêtre شوية البنات شوية قاسح، خرج لي الخيط منه. وهذا البنات الخيط كيما راكم تشوفوا هذا رانا دايرين برا الموتور، شرينا موتور دوك نوري لكم باش نقولوا الماء يولي يسيل سخون في العيون. وهذا البنات ثقب لي هنايا باش يخرج لي الزوج خيط، يعني بغاش يخسر لي في ال potager. نخرجوا الخيط باش نشعلوا الماشينه تاعنا يعني lave-vaisselle. البنات وشوفوا الله يبارك ما شاء الله، يعني الحمد لله. ها هني درت ال gaz de ville والماء راه سخون خياتي. واش نقول لكم، واحد النعمة، واحد النعمة يا خياتي، صدقوني والله العظيم غير الصابر ينال. يقول لك مرا اللي صبرت دارها عمرت. راح ندير يعني تنظيف عميق كامل للمطبخ تاعي. البنات هنا ما على باليش، شوفوا قولوا لي رايكم في التعليقات. شوفوا البنات الحالة كيفاش راهي، كيما دخلت lave-vaisselle وركبتها. يعني راه عندي تنظيف عميق. كنت نستنى فقط ال plombier يخدم، يعني اخر نقولوا les touches اللي عنده يعني في الكوزينة تاعي. واليوم déjà ركبت chauffe-eau de bain، كنت مركبة غير شوفاج، طلقوا لي الحمد لله الغاز. قلت لكم البنات هذا راح نحيهم وقولوا لي رايكم. انا شوفوا واش عندي هنايا المقلاة الهوائية وعندي هذه ال pétrin. واش رايكم خياتي؟ قولوا لي اذا نديرها غاتكينه، نديرهم غاتكينه احسن، يعني نرفدهم على الطريق. وني حابة ال potager تاعي يكون فارغ صراحه، مانيش حابة يكون فيه ضغط. شوفوا يا البنات، ما تشوفوش هادو الماعن غير الزوج حطهم كي جا الخدام وانا ما كنتش في الدار صراحه. هذا وين دخلت. هذا ال tuyau البنات راح نديروه دوك نوريكم وراح نديروه. هذا ال tuyau راح نديروه هنايا البنات. شوفوا الحمد لله الحمد لله. هذا الخيط دوك كامل الزوج يعاود يخدموا هذا الخيط، رانا دايرين له الموتور. شوفوا البنات الحمد لله رانا ركبنا الموتور، يعني la pression باش نجبد من ال citerne وفي نفس الوقت يسخن لي الماء، فهمتوا؟ زيد البنات، هذا cheminée خرجته هنايا، ركبت ال chauffe-eau de bain الحمد لله. وهذا ال tuyau البنات تاع باش نركب القرعة تاع باش عفوا باش ندير الكوشة. ها راهي الكوشة تاعي، دوك نوريها لكم. الكوشة تاعي ها راهي وين البنات. اكيد راح نديرها gaz de ville دوك نجيبها هنايا نحطها منا، يعني شوية منا مغطيه شوية ما نطيحش عليها شتا، نديرها في هذا المكان البنات كيما راهي السلة تاع الخضار. ون هادو التيوات يتركبوا هنايا، وحده نديرها للكوشه ويعني والجهة الثانية راح نديرها الفرن ولا كحال ولا حاجة نبغي نخبز برا ولا حاجة نقلي ولا اي حاجة ما نحبش ندير الدخان برا، نخرج برا نطيبها. هذه هي خياتي، ان شاء الله تفرحوا لي. دوك نوريكم البنات chauffe-eau de bain ثاني كراني ركبتو. هاوليكم البنات chauffe-eau de bain الحمد لله ها في البلاصة تاعو. شوفوا انا وين درتو باش تدو فكرة. صراحة انا ال plombier هو اللي يعني هو اللي قرر وعنده خبره، سما حنا نديرو رايو ماشي راينا، حنا ما عندناش معلومات في هذا الشيء، ما عندناش خبره. فقالنا ديروا هنا تحت الدروج احسن، بعيد على الهواء باش ما يطفيهش، وفي ثاني كان بعيد على الطريق، فهمتوا؟ راني دايرته هنايا، مازال لي غير البنات ندير faïence هنايا dalle de sol في القاع وندير باب هنايا. هذه راني دايرتها des barres خياتي. ودوك نوريكم الشوفاج الحمد لله راني شعلته خياتي، والله واحد الفرحة ما تتصورش. شوفوا قطتي اين هي، شوفوا القطة تاعي ما شاء الله راهي قاعدة تسخن. وهاوليكم الشوفاج. انا صراحة البنات راني دايرة كلش كوندور، كامل les marques électroménager كامل تاع داري كوندور صراحة. هذا شوفاج راني شاركته معكم في فيديو سابق في قناتي الأولى. هذا شريتو البنات تقريبا 5 ملايين من الكبار، حجم الكبير. علاش؟ لأنه أنا شوفوا البنات داري شوية واسعة، فقلت باش يعني التدفئة تكون في كامل الدار. هذه هي خياتي، ان شاء الله الله يفرح كل وحده اللي متمنيه حاجة ربي يعطيها لها ان شاء الله ويرزقها من حيث لا تحتسب. ربي يفرح كل مؤمن. اسعوا فقط، الرزق شوفوا الرزق بربي بيد ربي سبحانه، ولكن والله بالسعي. اذا ما سعيتيش وما درتيش خطوة ما راحش يدخلوا عليك هادو الصوالح. الحمد لله انا راني نسعى، راني نخدم في شركة ارضية بها، يعني بعمولاتها راني نقدر ندير صوالح في داري والحمد لله، ونعاون الزوجة تاعي. هذه هي خياتي، وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساونيش بال j'aime وال partage، ونقول لكم احبكم في الله، والله يفرح كل مؤمن متمني حاجة في حياته. البنات خلاص، يعني بعد ما ركبت لها plaque chauffante جا وقت التنظيف. راني مع التنظيف. شوفوا البنات les gants وراني ندير في هذا ال pétrin ولا العملاق كيف كيف، حنقي به كامل هذه ال cuisinière، لانه راح يعني نهديها لاختي، نعطيها لاختي ان شاء الله تفرح بها. صراحة راهي جديدة والله غير راهي جديدة. فقط مرات كي نكون مريضه يا البنات ما نحكهاش داك يعني الحك العميق، يعني نديرها انا مرة في الاسبوع ولا في 15 يوم نحكها حك عميق. فدوك راح نحكها ان شاء الله باذن الله باش نحول الكوزينة نخرجها منها حتى تجي تديها اختي. وهذاك الفريجيدين اللي راكم تشوفوا فيه غاد هذاك راح يجي في هذا البلاصة ان شاء الله باذن الله. هذه هي البنات، حنحك هذه البنات. والله صراحة يساعدوا خياتي، هذو يساعدوا بزاف في التنظيف. ان شاء الله نخرجها تشعل باذن الله، نتعب معاها شوي حتى واذا ندير معاها ساعة ماشي مشكل. انا المهم نقيها ونمدها كما نقولوا نقية ان شاء الله باذن الله. كمل كامل البنات نشارك معكم النتيجة. البنات شوفوا بعد ما كملت التغييرات راني جبت الفريجيدان تاعي الحمد لله. نكذب عليكم كان يجيني بعيد، شوفوا غاد الحمد لله راني نحيت الفريجيدان. مازالوا لي هذو les fauteuils البنات راح نغسلهم باذن الله. نغسلهم ونخرجهم. عندي بلاصة منا يعني في كيف نقولوا منا البنات، عندي بحيرة وصراحة كما نقولوا فيها تهوئه، فنخرجهم نغسلهم ونخرجهم ان شاء الله نوجدهم رمضان. يعني هذه الجهة منا مازال ما توشيتهش، سيقت برك درت النظافة في بلاصة وين كان فريجيدان. في التلفزيون هذاك راح يعلقوا الزوج تاعي، راح يعلقوا في الحيط، راح نعلقوا احسن في الحيط. ما نحبش انايا يعني القرابج، نحب حاجة simple، يعني les fauteuils مع الطاولة تاع salle à manger بزاف. وقلت لكم البنات شوفوا فرغت هذه هنايا، شوفوا وين درتهم. هاي ليكم البنات درتهم كامل هنايا، غسلتهم وكامل درتهم هنايا. هذيك السلة تاع الدوايه البنات، تاع الادوية نتاوعي. La vaisselle ان شاء الله راح نشاركها معكم خياتي نهار اللي ندير اول غسله باذن الله، راح نشاركها معكم ونقول لكم اكيد رايي فيها بصراحة كما عودتكم. الحمد لله راني هاي ليكم البنات شعلت، راني دايرة عشايه. منا شوفوا واش درت، كما سقسيتكم قلت لكم واش ندير منا. صراحة شفتها تناسبني، يعني درتهم كامل à côté في هذه الجهة، وهذه الجهة اكيد راح نستعملها فقط كما راكم تشوفوا عندي يعني المساحة ما شاء الله. هذه راح نخليها البنات، نريح دوك غسلت الماعن بيديا. يا خياتي يا خياتي الصحة كي واعرة والله يا الحبيبات يا خياتي الغاليات. غير راني دايرة 3 عمليات وعندي عملية رابعه يتسنى فيها على كتفي، يعني عندي مشاكل صحية نقولوا بالك جات متاخرة، بصح الحمد لله المهم جات خير من اللي ما تجيش كامل. انا نقول لكم اللي عندها خاتم تبيعه، اللي عندها سلسلة تبيعها. شوفي حبيبتي ربحي صحتك. انا يقولوا لي ديري الذهب، يا اختي انا واش من فايده كي ندير الذهب وانا صحتي ما كانش؟ انا الصحة هي الصح خياتي. انا كي تضيع صحتي الذهب واش ندير به؟ كي نموت ونخليه غير يورثوه عليا، خليني بعدا نتمتع بدراهمي انا حيه قادرة نشري la vaisselle، نشري نجيبها بال facilité، ما على باليش نطم ندير شحيحة حصاله ونشريها. المهم خياتي ما نخليش صحتي تضيع. شوفوا البنات غسلت كامل منها، شوفوا واحد البريق يعني واحد اللمعان ما شاء الله يا البنات. كاين بعض الاخوات سقساوني قالوا لي هذا اذا يحول، نقول لكم ما يحوش البنات، انا دائما نغسلو. صراحة دائما عندي رغوه منها كي نغسل الماعن ولا دائما ندير رغوه. البنات هذه تاع السكر، من بعد نشوف كيفاش ندير لها مكان تحت ال potager. وقلت لكم هذو هما اللي نستعملهم، خليتهم على اليد هكذا. هذه البنات اللي شاركتكم معاهم في مشترياتي، صراحة هادو شريتهم غير كيما البنات هادو ما عنديش تقريبا. هذه شريتها في شهر كاع 3 شهور وقيله، وشريت هذه، وهذا هو الاول اللي شريته كامل. يعني انا صراحة انا راني زيد في داري خياتي، ماشي خسارة، مادامني الحمد لله عندي عمولة في شركة ارفيا ونقدر نشري لبغا بال facilité نجيب ونخلص بشوي، المهم نجيبهم، فهمتوا خياتي؟ وربي يرزق كل وحده ان شاء الله محتاجه اي حاجة راهي في قلبكم خياتي، الله يرزقكم بها ان شاء الله باذن الله. المهم قلت لكم صراحة فرحت ب la vaisselle، ما نكذبش عليكم، حبيتكم تفرحوا معايا، على بالي بلي تحبوني تحبوا لي الخير. فالبنات ان شاء الله الله يرزق كل وحده فيكم باذن الله. هذه هي خياتي، وان شاء الله في الفيديو القادم راح نشارك معاكم طريقه كيفاش نشعلها ونقول لكم النتيجة تاع الغسيل تاعها كيفاش داير. البنات زيد بغيت نقول لكم حاجة اخرى. انا يعني صراحة انا فرحت كي راني شريت يعني plaque chauffante هذا، شريته في ال inox. كيما نقولوا كلش راه في ال gris برك، هذه راهي جاية في ال noir. زيد la vaisselle تاعي جاية في ال gris ما شاء الله. المهم البنات ان شاء الله صراحة والله ما نكذبش عليكم، فرحه كبيرة فرحه كبيرة، والله يهني كل وحده في دارها، وان شاء الله اللي متمنيه حاجة الله يفرحها بها حبيباتي.